يو واش الدراري، السلام عليكم، مرحبا بكم في فيديو جديد. المهم الدراري، كما شفتوا في العنوان او في الصورة المصغره، اليوم غيكون عندنا فيديو تعليمي كيفاش تصايبوا banner احترافي كما كتشوفوا دابا. المهم الدراري، هاد ال banner قولوا لي كي جاكم في التعليقات، راه هو اللي دايرو دابا في القناه. قولوا لي الدراري كي جاكم في التعليقات. المهم الدراري، راه ما كتكونش التصويره بحال هكا، تنخرج supprimer من بعد التصويره ونخرجوا. نوريكم الدراري كيف باش كتدخلوا PixelLab Pro، كتدخلوا لها كتمشيو هاد البلاصة ديال الابعاد باش ديروا هادشي ديال ال banner. هاد البلاصة ديال الابعاد، الصورة كنوريكم عليها، هي في اللوك تكون مربع، حنا غنديروها خلاف banner قناة يوتيوب. والدراري كنزيدو الخلفيه. الدراري كتكون في الاول بيضة بحال هكا، حنا كنديرو ليها شفاف باش تجي PNG. المهم الدراري، كنزيدو في المعرض وانتم اختاروا الخلفية اللي بغيتو، واللي بغيتو هاد الخلفية راه غتلقاوها لتحت. هاد الخلفية اللي درت لكم دابا، حط لكم ديال 500 مشترك وديال 1K، غتلقاو الدراري في ال description تحت، هبطوا. والا بغيتو الدراري التاثيرات بحال هكا، راه تما نحط، قولوا لي في كومنتات نحط لكم فيديو جاي. المهم الدراري، انا حيت عندي انا ندير 1K، حيت الدراري انا ما عنديش فوق 1K، بالي ندير 1K، واللي عنده اقل من 100 abonnés يدير 100 abonnés. المهم الدراري، على حسب نتوما شحال عندكم ديال الاشتراكات. المهم الدراري، انا الدراري ندير 1K، بانت لي مزيانه. ها يا الدراري، بلا ما تزيدو في هذاك، بلا ما ديروا داك المقياس تزيدو تاو، حيت اصلا الصورة كاملة فيها مقياس، صوره بوحدها فيها داك المقياس وداك الشيء. المهم الدراري، كنضيفو في المعرض اللوغو ديالنا. انا اللوغو راه حاطه في PicsArt، نوريكم كيفاش تصايبوا هاد اللوغو تا هو اللي بغيت. ولا بغيتو الدراري بحال التاثيرات نحطو لكم في فيديو الشيء. المهم الدراري، هاد التاثيرات الدراري بغيتهم نحطو لكم الدراري في فيديو الجاي، قولوا لي الدراري غير في كومونتيرات، صافي نحطهم لكم كاملين من MediaFire بدون اختصار روابط بلا والو، رابط مباشر الدراري نحطو لكم. المهم الدراري، كنضيفو اللوغو ديالنا. الا بغيتو ديروا فحال هاد اللوغو تا نوريكم الطريقه. واخا تبان لكم الدراري ال qualité ديال التصويره هابطه، راه عادي الدراري، راه باش كتحطوه في القناة كتكون هي هادي، باش كتحطوا ال banner في القناة كيكون هو هذا. غير الدراري كيبان لكم بحال هكا، حيت l'application كتبين لك هكا. المهم الدراري، بلا بغيتو تزيدو شي حاجة على التصويره زيدو، بغيتو ما تزيدوش خليوه فحال هكا مزيانه خليوه. المهم الدراري، نقفلوهم بجوج، نقفلو داك الخلفيه. بغيت تبدلو لها اللون الدراري، انا غندير ليها في الاحمر. المهم راه كاين الزراق، كاين الخضر، كاين دراري شحال من اللون. انا الدراري غنديرها في الاحمر حيت اللوغو ديالي تا هو في الاحمر. يمكن ليا ندير الزراق مع الاحمر ومع الابيض، داكشي الدراري ما تفهموا والو، خاص يكون الالوان فحال فحال تقريبا. المهم الدراري، بغيتو تزيدو السمية ديالكم، انا كتجيني بلاش الدراري، حيت صافي فحال هكا ما عندك اصلا فين تحط السمية، كتبوا الدراري بلاش 4FF. والدراري اللي بغيتو داك الخط، واش غنوريهم لكم دابا الدراري. داك الخط اللي كنستعمل به هو روتراج. انا حيت اللي مستعملهم كيبانو غير هنايا، كاين اللي كيبغي يقلب لهم كيلقى. خاصكم الدراري تبقاو هابطين بزاف، هذا غتلقاو الدراري، خاصكم تبقاو هابطين هابطين هابطين، تلقاو لتحت كاع. انا مسرع هاد الفيديو partie مسرعه، اما الدراري كتبقاو هابطين، خاصكم تهبطوا بزاف تلقاو هاد الروتراج اللي كنستعمل بها الدراري. شي الدراري كتجي بواحد الطريقة اللي زوين. انا الدراري بلا ما نزيد السميه، حيت السمية جاتني ما عنديش فين نحطها، هادشي علاش ما عنديش الدراري فين نحطها وما جاتش مع التصويره كاع. المهم اذا انا غنمسحها والدراري enregistrer التصويره. ها هو الدراري ال résultat ديال التصويره. الى عجبكم ديروا فحالو، تبعوا غير les étapes اللي عطيتكم وديروا فحالو اللي بغيتو. الدراري، الروابط ديال البانرات راه كاين في الوصف، وتهلاو الدراري.